واحد النهارات انا وعزوز كنا في السوق الجوطيه، ما لقينا حتى بياسه وما ناسينش، طالعه لنا الدنيا في كرم، وطلعنا على الرجل وفطرنا. كانت عندنا شي 70 درهم 50 درهم ولا بحال هكا، صدقنا خسرنا 300 ريال فطرنا بيها واحد الفطور، روعنا وجينا طالعين ما ناسينش. وصلنا لل secteur قلنا نتكيفو كارو نمشيو نعسو حتى العشية عاد نتشافو. اللقطة خوتي حنايا واقفين كنتكيفو، دابا هذا هو الحيط، واحد مول ال détail هكا حط الكرسي والصندوقه، قلنا له شي joints اخر الله يحفظك، عطانا ووقفنا بحال هكا هكا هي الوقف في ال secteur كنتكيفو داك الطان كنتكيفو هكا داك الكارويات باش هادي صافي هادي نساليهم وهو غادي يمشي يهبط هكا ينعس وانا غادي نجي للدار. وهو كيخرج الفرملي ومخرج الكارطابه وواحد ال sac وجا فتح، قال لك دار لي ولدي حكيم اجي عاوني الله يرضي عليك. فتحنا له ال coffre ال R4، حط داك الكارطابه وحط واحد ال sac فيه الطابليه وكذا. وفين ماشي الحاج ياك ماشي سوق ولا؟ قال لك لا راني هبط لواحد العروبية، المهم لا داعي للديس. قال لك هبط كنطهر. درت العزوز ها، قلت له واش من نمشيو معاك لا بغيتي نعاونوك؟ قال لك كون قلتوها لي قبل، دابا غادي ندوز لواحد السيد وغادي يمشي معايا، ما جاياش نمشيو حنايا بربعه بينا ولا راك كتعرف الدوار وكذا. قلنا له الله يرحم لك الوالدين الا ماشي نهار تفكرنا ودينا معاك نشوفوا هذا العالم ديال التطهار كي داير، كيحيدوا الجلود راكم كتعرفوا الطهارة، شوف الحمامة شوفها. رجعنا كملنا داك الكاروات، قال له والله الا domaine واعر جنبي. قال لي غادي يمشي يجيب كذا العروبيات كيطلعوا بالبيض بلدي وكذا، ما فيها والو، دي مشات مسعدات والله الا الناس اللي قرات. قلت له كيفاش قراو كيطير الجلود القلاوي وانت كتقول لي هذاك راه دكتور كان وكذا وكذا وكبر ولا كيدير هادشي. مشيت في حالي انا نعست ومشى. سير يا ايام اجي يا ايام، سير يا ايام اجي يا ايام. نسيت انا داك الطهارة ونسيت داك الخرا، صافي حنا مشينا معجون كذا. واحد النهار اخوتي يلاه فايق مازال، المهم ناعس ويلاه هذيك ناعس ما ناعش، وانا كنسمع حكيم وحكيم حكيم، شكون هاد الخرا كيعيط؟ هو عزوز بحيث كيحشي راسو في الباب ديالنا مع ال couloir والدروج كيعطي l'écho، كتسمع حكيم هيم حكيم هيم، وانا كنسكن لداخل كنركب كنلقاه هو. مالك عزوز ياك لاباس مالك منوض 9 الصباح ولا 8:30؟ قال لي لبس حوايجك لبس وبلا ما تفطر غادي نمشيو نفطرو في العروبية. قلت له فين؟ قال لي راه فلان هادي دينا مع الطهارة اللي كنا هضرنا معاه شحال هادي، عقلتي ولا؟ والله الا هو جا لعندي هو البارح بالليل وقفني، قال لي راه سرد لي ولدو راه دغيا دغيا صاحبي، قال لي غادي نلبسو الطابليات وكذا، قال لك وهاديك الصناطه وكذا، قال لي فهمتي بدينا في الخرطي. وقلت له عني نفطر باش نشعلو شي كوير، وقال لي حتى العروبية. قلت له والله تنفطر عيني شنو زعما غادي نمشيو نديرو لهم السيليكون غادي نشدوه طير الاخرى طلق. دخلت جمي لقيت الوالدة دايرة حرشه واتي الله يخليها لنا ويطول في عمرها، وبديت كندمشق دمشق دمشق خر دمشق خر دمشق، ضربت نص حرشه. كنضرب واحد الصباط ديال الطهارة، واحد الصباط كنت كنطلع به اللكريه نجيب الخضرة اخوتي فيه، والله الا كان عندي واحد الصباط مسكون كنت فين ما نحطو هنايا كنوض الصباح كنلقى فرده في السطح وفرده مرمية في الزنقة، واش ما كانت كديرها لي بالعاني باش نرميه ولا مسكون ولا ما نعرف. كنضرب داك الصباط، المهم خرج كدا طق لقى عزوز لابس الطابليه في المدينة، مازال ما دخلناش حنايا حيت مشيت لعندهم للطوموبيل لقيتو كيقيس الطابليه وكيديرها وكيشوف واحد 190 واقف عند الجاج الشيمي والطابليه جاية قصيرة وهو طويل. قلت له تبارك الله، قلت له تبارك الله على الدكتور ديال التزاد الصباح. ودابا مسكين داك الحاج اللي دينا معاه، حنا بقوة ما كنحترمو حاج وكنعرفو ولادو وبناتو وكذا، ما كعمرو شافنا علينا شي لقطة الحماق ولا حنا جايب له الله حنا بعقلنا. ما عرفش راه داي معاه جوج حماق اللي ضاربين ماشي غير في الراس، ضاربين في الزك د الراس. كنركب انا حداه في ال R4 وبانت لي واحد ال R4 ملبقه الصراحة الله، ال vitesse مشدود غير بالسلك، وكنشوف في عزوز وداك ال R4 باش مقوده ما فيها لا رباك لا والو، direct للزنق. والله العظيم ال R4 اقود قصيدة بيها، عارف كرك يقطعوا بلا مون يفتحوا واخا يتقرقبوا، ما داير بحال شي براكه. كنركبوا انا وعزوز وماشيين، والله خوتي الا كنوصلوا لداك العروبية وكان البرد ولقينا واحد الطبيعة كي داير. ودابا وهادوك عندهم الموسم، الموسم كيمشي كيطهر الماء هذاك. حنا شنو قلنا؟ غادي نمشيو نطهروا لشي جوج ولا يمكن دايرين معاه client نعيطولو، وهما دايرين لهم واحد الطهارة جماعة، الوقيته كيمشي كيحيد لهم القلاوي ديالهم كاملين في ذاك الدوار. او واحد الصباح يد القلاوي، نكذب عليكم ولا حنا ماشيين نشوفوا نديو خبره وكذا، اصدقنا كنشدو في القلاوي وفرق الرجلين وكارثة. واحد الصباح عمرك تمشي مع شي واحد كيطهر لشي عروبيه، الا كان الجماعي بحال الا قلتي له الا شي client واحد هانيه تمشي تاكل السمان والبيض وكذا وهانيه تشد له في الفر. ومشينا لقيناهم مقرعين كاملين ولابسين العبايات وكيتشابهوا كاملين، شحال شي 370 راس. دابا حنا وصلنا هكا بالاركان، درت واحد الفرانات كيشدوا غير الصيك، درت عزوز نزل بالطابليه داك. حنا دابا انا ما عرفتش وانا كنشوف جاب لي الله طيران طايحة بزاف، جاية هكا البيوضيه، جاية هكا وطالعه حتى للراس الجبل، ودايرين هكا الجلالب هكا زعما باش ما زعما موجدين. قلت له قلت له دخلنا عليك بالله، واش غادي نحيدو لهادو قلاويهم كاملين؟ دخلنا عليك بالله، جي مدبر لي هاد البريك ولا اللي دخلنا شنو دخل شنو بيني وبينك اخي الله يرحم لك داك باك الله يرحمه. قال لي اخي حكيم نهضرو حنايا دابا بال logique كيهضر هكا. قال لي دابا شوف ما تعصب ما والو، انا بكري ما عارفش انا شنو حتى هو نفس الفكرة. انا قال لي قلت هادي طهر الواحد جوج يمكن دايرين معاه، ولكن حيت جاي هو لهاد جبل عرفه كامل غادي نطهرو وعي بالبز طالعين من الارض حتى الجبل اصاحبي دايرين جوج جوج. قلت له الحاج واش غادي تكزر لهادو كاملين؟ قال لك هادو كي والو راهم قلال. قلنا له الحاج بغينا نفطروا حنا ما فاطرين. قال لك الله يا ودي تفطروا وكذا، وعاد هادو راهم دابا هي الاستقبال دايرين. وجاي واحد العروبي بالجلابه وداير ال badge ديالاش داك ال badge الله اعلم. انا وعزوز خرجنا قلنا له غادي نضربوا شي دويره في الدوار، كنمشيو بهذاك ديال الطبيب الصناطه ديال الطبيب هكا، كندخلوا وكندوروا لك على داك الدوار بداك العلاقات ديال الطبيب اللي عنده شي معزة بقشناها له. دابا حنا مشينا نطهروا صدقنا حنا هي درنا هي ضحك صدق طالعه نيشان. اللي عنده شي بقرة كيخرا 5 يطرو ديال اللبن، اللي عنده المعيز السمن غادي نديوه لل laboratoire. مساكن هما ما كيفهموش كيدكنون. والله اخوتي لا الاركه تعمرناها باللبن والزبده، حتى داك الحاج ضربنا له داك الحج في الزيرو، حتى هو ضرب الطم وحتى هو دا طنو. كبرت حدايا وما عرفتش فيكم هاد الشيطان. قال لك حياتك كاملة، قال ما عمري عطاوني بيضة بلديه. قلت له خصك تكون طبيب وجايين بداك الصناطات وكذا. دخلنا انا وعزوز رصينا الصخرة ديالنا وقلنا لواحد الراجل ولدو هادي طهر حتى هو، قلنا له هادي تحضي لنا الصخرة. قال لك ما كاينش اللي حاديها. قلنا له باش نتهلاو لك في الدزداز د ولدك، هادشي راه ما فيهش الضحك. قال لك كون هاني، جبد مسكين 100 درهم عطاها لنا، قال لنا تهلاو لي في ولدي. قلنا له رشم لنا ولدك، هاد الخرا كاملين كيتشابوا. قلنا له رشم لنا، مشى دار له واحد الشرطة حمراء من هنا، دار له هكا بحال شي حولي بصمو. قلت له صافي كون هاني، اللبن والزبده البلدية والسمن عندك يتهادى. وكندخلو اخويا فطرنا تزوبنا هانيشان، جابوا لنا باكية دوينستو، باكية دوينستو. واحد الموينات كيصايبوا في واحد القهوة تما، واحد القهوة كتصايب غير حليب مهرس، واحد l'appareil. ما يدخلنا لداك مول القهوة بغا يبان علينا، شافونا ولاد المدينة ولابسين الطابليات وكذا، كيبدا كيدير داك بدا كيكسيري في داك الماكينة، كيدير لها زعما هادي ديال لنا شي قهوات مقودين. حتى اللي درنا قهوة كحلة ما فيها لا لاموس لا خر لا والو، بحال اللي طيبة في الغلي. قلت لهم قبيلة نتايا فف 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 بحال ديال الضوبل. جلسنا ودايرين فيلم فاندام مع 9:30 الصباح في واحد العروبية في واحد البيت. كنجلسو بالطابليات انا وعزوز، كنعاينو الحاج عيطنا وكنحطو كنصدقو ساهين في داك الفيلم، والله ما سخينا. كنتفرجو نص فاندام، تكيفنا شربنا القهوة، كيصرد مورانا واحد الراجل تبعناه. كندخلو لقينا مديرين الطاولة في القسم ودايرين جوج جوج اخوتي، جوج جوج ودايرين على القسم، كيدخلوا بالواحد. خطره كيدخل بواه، خطره ما كيقدرش يدخل بواه. واحد خاين الاول ويا خي داز فيه ودار ودار لنا الشوهه في داك العروبية. يا امي واش بغا يسكت وقبت فوطه حشيتها في قلاوي انا باش على حساب الدم، هو كيقول لك شدو الخيط وراه ضرب له شي عرق ولا ما داير هكا العباية. ودرنا الشويه. انا في الثاني والله الا كنت غادي نحشي له نقص في سوت، وحق الرب العالمين خدمونا، عصبنا عصبنا، وجاو دايينها صاحبي فوق البغل، داروهم فوق البغل وعطاو له الفلوس باش يسكت. والله ما بغى يسكت، جا طالع من فوق البغل كيغوت وقلب داك الجبل، قلبو قلب. هو بدا كيغوت كيفرطو من داك الصف، فرطو شي 86 واحد اللي فرط، اجهلو ولا اللي داروا فينا خير جنبي. وتفرتكوا لنا في داك الزيتون، تفرتكوا مع حاضر القناة، هربوا، بقاو شي 10 اللي بقاو شادينهم والديهم من هناك. والله يتطهر واحد دخلنا والله يلعل العباية عندهم زغب كبير. واحد اللقطة با كيدير له الطربوشه ديال الطهارة، كيقول له ما كاين لا طربوشه تزبي لا والو، حيد عليا الوالد الله يرحم الوالدين، حيد عليا الخراج، حيد كون خليتينا هكا با، ولا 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 با ولا. كيدير له بحال وحق الرب. كنت واحد الفضيحة بلحفه وبالعبايات هاربين، وبحال اللي طلقوهم من الحج وداروا في ديك الغابة، كلشي خايف على خلاوي. قالوا يمكن هادو جدادين ما كيعرفوش يطهروا، حنايا كنشدو الرجلين، حنا ما كنطهروا ما والو، كنشدو. ولكن اللي تقبلنا الورقة هذاك ودخل للدار، والاخرين فرتكين هو مازال كيغوت. ودابا داك البرهوش ما تقبلهاش، والدراري جايبينها كبار يا صاحبي. انا قلت لك واحد علينا له الجوج، علينا له العباية وعندهم مزغب، مزغب قلاوي قداش ولا ما عمر. انا قلت له والله ما نشدو بالرب، شديتو من رجلو لويتان ودورتو ليه، قلت له طير الخرا بالمنجل ولا ما عززتي ولا كيدير لنا معاك. نعس نعس، شوف فيا نعس، شوف فيا شوف فيا شوف فيا. كاع دوك اللي طهرنا لهم ولاو كيجيو يقلبوا علينا. في التالي عينا ولينا كنشدوا البنادم الدزداز ديالوها كيطيروا له بالراس بكلش. وعزاز مكلف الجلدة اللي طارت، الراس اللي طارت، كيعمرو في واحد الميكا. قال لي نديم لواحد خينا عنده واحد الرود بايلر، قال لي نبيع له. وجمع خنشه القنطر ديال الجلود ديال القلاوي هاكا هاكا هاكا، ومشى كيدق على بنادم عنده الرود بايلر، هو ماشي الرود بايلر، كيقول له الرود بايلر حيدان. قال له جايب لك القناصيد بيبي، عطاه 15000 فرنك لذاك الكلب، عطاه له 3 ايام ولا كيحرشو على بنادم كيطلع فوقو كيدير له. هذاك الكلب ما بقاش كيعضو ولا زلايلي، داك الجلود مشاو له لحجرو، قداش رجع عنده حتى هو كنا غادي نديوها نطهرو. اجمي الطهارة مقوده والله الا انا ما عقلتش على الطهارة ديالي، طهروا لي صغيرة انا. الوالدة عاودت لي والله الا شفروني الوالدة مع خوتي، طهروني مع خوتي الكبار، خيل كبير كاع طهرت معاه. وبدينا يا خوتي على اللبن على اللبن على اللبن على اللبن، ضربت 3 د العشية، عزوز بان لي تزنق في وجهه حمار. قلت له مالك؟ كيضرب الغاوه. قال لي فيا خغيه. قال لي وانا الطواليت والو. دابا انا حنا انا كنشد البراوش رجلو هكا، هو كيشد رجلو في الاول كان كيشد ويقول له يهضر معاه، هو معاه فيه خريه كيبقى يقلب فين يمشي هكا، الاخر كيطهر له وكيدبر فين يخرع. كيصدقوا جمي سالينا لذاك الدراري، عطاونا نتغداو، جابوا لنا ديك بلدي بثلاثة بينا خوتي، ديك بلدي بالفريت بلديه، بالفريت مقلية بحال ماشي بحال الفريت تاع المدينة وكذا، راكم عارفين الماكلة ديال وطيبيه على العواد، الفريت مقلية على العواد الدراري. واحد ديك بلدي كي دايرة خوتي بالزيتون والليمون وداك الشيء والفريت وفليفله حره مدقوقه كيعيطوا لها الغياتيه بالزويته بلديه وكذا. وجابوا لنا الطويبله وحطوها لنا في وسط الزيتون الدراري وفرشوا لنا وكنجلسوا انا وعزوز وغسلنا يدينا وداك الشيء وسهلا. المهم جمعنا وكذا، كيصدق مسكين عطينا 30 الف فرنك، 300 درهم. وجبنا معانا coffre ديال اللبن ما تفكرش، وشي عام وحنا كنعاودو على داك النهار، كندخلو عطينا الجيران اللبن، عطينا الخرا كامل. وعزوز جمع داك الجلود كاملين، جا عطاهم لواحد البزناس عنده واحد الرود بيلار، قال له وداك الرود بيلار كلا داك الجلود وهبلو في السطح، هبلو ما ولا كيعوعو بحال الديك، وهبل هبل. قال له العنوقه بيبي.